السلام عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم. الحيطة والحضر. شوفوا اخوتي هاد الكاميو هذا مسكين مولاه دار كسيده، تضرب في الجهة ديال اليمنية. ايوا راه هز ال dépannage، حطيها وراسكم اخوتي مع ال glissage وصعيب الحال. شوف هذا باين هبط في ال fossé هذا، راه هادشي باش يصلحو من هذا راه شحال خصو ديال الفلوس، ولا pare-chocs ديالو كيدير 1200 الاورو، المراية 700 يمكن كدير. ايوا خوتي الله يحضر السلامة والله يحفظ الجميع. ايوا واللي عنده هاد المهنة وجميع المهم اللي كيسوق كامل يدير شوية ديال هذيك الحضر. حياكم الله اخوتي، السلام عليكم. الحيطة بالحضر والله.